صباح الخير عليكم، كي راكم؟ ça va؟ ان شاء الله كاع تكونوا غاية وتكونوا ملاح. تواصلوا معايا في les commentaires، قولي احوالكم. انا كي نسقسي في الفيديو صدي راني نيشان نسقسي ليكم، ماشي غير هضره ولا باش يكون في علمكم. donc ماذا بيا تاني تقولوا لي اش راه يعجبكم في les vidéos، est-ce que يعجبكم الوصفات اكثر ولا تبغوا الروتينات؟ نتوما قولوا لي وانا نكون عند طلبكم ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا نضت باش نبدل ال chambre، واحب حاجة ليا هكا ونحس بلي الدار كاع تبدلت كي نبدل الفراش تاع ال chambre. نقعد بيه نهار يومين ça y est نتقلق، وين تاني نزيد نبدل فراش واحد اخر. ولا التبدال لعب دور كبير في النفسية تاعنا، و toujours نبغي نبدا بالفراش في التخمال تاع ال chambre، خاطش هو كي نحس بلي كملته نحس بلي c'est bon، شوط كبير كمل من ال chambre، و même تبان تما تحسي بلي راكي ديري في حاجة وكاين نتيجة. والحمد لله هذا النهار صبحت ناشطة كيما شحال من نهار. الاستراتيجية déjà اللي قلت لكم عليها في العنوان اللي غادي نعطيها لكم هي انه ديروا programme في الليل، باللي قال غدوه غادي نوض ندير هادي وندير هادي. وتاني ما تكثروش الصوالح على رواحكم باش en cas كون تصرا حاجة ما ديروهمش تلهو مانيش عارف ما تحسوش بالاحباط. donc ديروا صوالح اللي تنجم تعرفوا روحكم اللي راهم على حسابكم تنجموا تقضوهم. كي ديروا programme هكا في الليل c'est bon، déjà راكم دايرين حسابكم بلي غدوه فيها تبكيرات وتبداو توجدوا نتوما في عقلكم يبدا يوجد. وحاجه الزوجة ثاني كي تريقلو ال réveil ريقلوه قبل الوقت بساعة ساعة ونص باش تعاودوا تاني تولي ترقدوا هذيك الساعة ونص، تحسوا رواحكم بلي راكم ريحتوا شوية، ماشي كيما من طف ضربه واحدة تنوضوا réveil تريقلوه تنوضوا عليه. سيو هاد الاستراتيجية وردوا لي الخبر، والله لا هادي تعطيكم نشاط، تنوضوا هكا صباح فاطنين direct، مشي تاع تنوضوا هكا مغمضين وكلشي، فهمتوني؟ donc سيوها ان شاء الله وردوا لي الخبر في les commentaires. هنايا شفتوني déjà راني نقي في ال baignoire. ال baignoire انا تاني نهار على نهار نقية، راكم تعرفوا فيه l'humidité toujours الماء، و des fois من دوشو تاني la vapeur تما دير les moisissures، دير تما اللي قلنا نقوهم نوقفو معاهم بالجافيل وكلشي ساعة ساعة ما نغفلوش عليهم. وراكم تعرفوا déjà هو وجد الدوش، كي يتنقى هو الدوش يبان نقي، يكون هو كاع هكا معمر خردة ولا هكا مطاشي وكاع ما تبالكش كاع الحالة راهي نقية لو كان ما عادش ديري. صورت لكم حتى هذا المنظر تاع الرغاوي، على بالي بلي هذا يريح النفسية، اما لا حتى نتوما وشاركته معاكم. وهنايا خملت القجر الاول تاع الكوزينة اللي نديره فيه المغارف وصوالح اللي نسحقاهم هكا الصغار، هنا سقمته وكل شيء كما تشوفوا. النهار تاع اليوم درت من كل حاجة شوية، ما طحتش في الحاجة ضربه واحدة، تما كاع الصوالح كانوا قايين، كنت خاصتني غير حاجة منا حاجة منا درتهم. هنايا جيت نشارك معكم هذه التدبيره تاع الخضرة يا خواتاتي، ما كنتش حاسبه بلي غادي نلقى عليها هاد الفايدة كيما هكا. تلوهم بالسيلوفان كيما راكم تشوفوا، حبه مع حبه ولا كل حبه وحدها، ما تامنوش شحال تقعد لكم حبه تاع الدنجال. انا شدت لي شهر، اللي بيها كتبت لكم في العنوان شهر، لاخاطش c'est vrai تقعد شهر، ماشي غير هضره ولا هكا. غاية تحطوا الخضرة تاعكم ما تخسر لكمش كاع، ما تحقوهاش، ما ديروش هذاك النهار des fois شتو نغفلوا دوك الصوالح وكاع تقعد لكم fraîche. وهنايا شتو دوك تاع les épices بالجبيد، و des fois يدينا يكونوا مطاشين ملح منا توسخ، donc انا ما نلقاهاش حتى نخوي كاع القواطه وكلشي، من يتوسخوا لي غير على برا نغسل هذيك، ما نبغيلهاش الماء بزاف puisque تاع اللوح باش ما تخسرش، تما فوت عليها بالحبل تكون فيه الرغوه، ونمسح هادو على برا ونردهم بلاصتهم، والله تولي تشعل الشعيل. وهنايا بعد ما كنت كملت التسياق وكل شيء، جيت هنايا حطيت les descendeliers، فحفحت هنايا الدار هذاك odorisse اللي déjà شاركته معكم، ورحت باش ندير الفطور. بغيت ندير برانيه تاع الدنجال، هذيك الدنجال اللي قلت لكم شدت لي شهر بها اللي درت. هنايا درت شوية زيت في الكوكوت، درت طرف تاع الدجاج، تبغوا ديروا اللحم، تبغوا تاني ما يكونش متوفر عندكم تبغوا ديروا غير la carcasse تاع الدجاجة ولا ديروا غير jambon ديروا. قليته مليح في الزيت. درت هنايا بصل يجي طويل في البرانيه، الا نتوما ما تبغوش دبر راسكم، بصح هنايا البرانيه نديرو يجي فيها بصل طويل باش يتكرمل هكا يذوب، تقعدوا تحسوا ببنه البصل، خاطر حنا اصلا نبغوا البصل. ندبلوه غاية في هذاك الزيت. وهنا الوصفة الفيديو في الوسط راح لي. donc هنا بعد ما ندبلوه نديروا له شوية ملح، شوية صغير تاع زعفران الحرور، ونديرو تاني على راس المغرف تاع طوماطيس تاع القوطي، نقلوها مليح، نمرقو شوية حمص ونبلعو عليها نص ساعة وتكون واجدة المرقه تاعنا. هنايا حنا toujours راني نديرو معاها البطاطا دوار دوار كيما راكم تشوفوا، قطعتها رقيق. وهنايا الدنجال نعطيكم تدبيره باش ما يشرب لكمش الزيت، ديروه في الماء قبل ما تبغوا طيبوه، قطعوه وديروه في الماء، خلوه ديك نص ساعة حتى لساعة، ومن بعد نجبدوه ونقلوه normal، نديرو له شوية ملح ونقلوه normal هكا ما يشرب لكمش الزيت ويجيكم ناشف. حتى لو كان تقلوه ماشي شرط عليكم تضلوا تشعلوا في الكوشة، surtout لو كانت وحده هكا غيه وراجلها ولا donc هذا تعجبي باش تشعلي الكوشة وكلشي، ديروه غير كيما هكا وصاي. حنايا الدنجال نقطعوه رقيق، ما نبغوهش غليظ، خاطر شفت بزاف ناس يديروه غليظ ويتقبوه. حنا ما نديروش هكا، نديروه des rondelles رقاق ونبغو نحمروه مليح، ما نبغوش داك اللي يجي صفار ولا يجي بيض ولا، نبغوه طايب غاية. bon انا ما ناكلهش، غير راجلي اللي ياكله، انا ما ناكلهاش هكا برانيه، ناكل juste المرقه والبطاطا. نبغي ناكلها كغاتان اللي شاركتها déjà معاكم في فيديوهات، في واحد من الفيديو السابقين، ولا ناكلها ثاني موساكا اللي كاش نهار ان شاء الله نديرها ونشاركها معكم. في المرقه هنا بعد ما تكون طابت، روحوا ديروا râpé سنة تاع توم في شوية تاع زيت ونخلوها تتقلى مليح. هذه toujours نديروها، هذه كما يقولوا بالخصوص تاع البرانيه، هذه الوصفة تاع ماما وتاع جداتي الله يرحمها، تعطيكم والله لا واحد البنه في البرانيه والله لا بزاف بزاف شاب. سيوها نتوما تاني وان شاء الله تعجبكم. هنا بعد ما يكون تقلى نديرو رشه تاع كروية بعد ما نكونوا طفينا الزيت، donc كروية غير في هذاك الزيت اللي يكون حامي كلشي تتقلى، ونقلبوها في الكوكوط. شوفوا المرقه تاعنا كي تجي عاقده وتجي تاني la couleur تاعها، خاطر قلت لكم نديرو غير شوية زعفران ونديرو على راس المغرف طوماطيس تاع القوطي، هي تعطيها هذيك la couleur. ونشعلوا ليها هذيك المرقه تغلي غير غليه زوج مع هذيك الخلطة تاع الثوم والكرويه، و c'est bon تكون واجدة. et voilà الطبق تاعنا تاع البرانيه في الشكل تاعه النهائي. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، وان شاء الله تسيوها وتردوا لي الخبر في les commentaires. ما تنسوليش الدعم تاعكم، والمجدد تاني معنا اللي يتفرجوا فيها لاول مرة ولا ديروا لي abonner باش يوصلكم كاع جديد تاعي. تهلاو لي بزاف في رواحكم، bye bye.